سايران تعي اختي. شو عم تساوي؟ شو بك؟ شو بدي البس المساسونة؟ برأيك اي واحد فيهم؟ طويل ولا قصير؟ طويل ولا قصير؟ طويل ولا قصير؟ انا بقول لك القصير. ما شوفي خليني اشوف. اختاري لاشوف. هلا بجد كلهم حلوين ومميزين. اختي اكيد في واحد احلى من الكل، نقي. يعني اذا بدك رأيي ما تلبسي اي شيء، لانه بكل الاحوال هن ما إلهم داعي. ما تتمسخري علي سونا. وانتي بدنا نشوفك، وانتي رح نشوفك. رح يجي هداك الوقت وتنامي على بابي وتقولي سايران، رح تقولي لي افتحي طريقي وكوني النور لحياتي. منشوف. يعني نحن وصغار كنا نحكي انه انا اول وحده رح اتزوج، وبعدين كنت رح احكي لك عن الزواج. هيك كنا نحكي، تذكرتي ولا لا؟ ايه، لانه انا بعمري ما كنت حابه اتزوج. شو بيعرفني؟ ولو شوفي هيك حلو، عندك زوج بيحبك وبعدين ما صار شي بالغصب، وانتي كمان بدك هالزواج وبتحبيه كتير وبدك اياه كمان. ماني عرفانه. يا الله منك، رح تجننيني. لسه بتقولي ما بتعرفي؟ عن جد انتي غليظه، والله انتي غليظه. خلاص. ايه اختي. ايه شو بك؟ طيب بلكي غلطت بشي. ومن ناحيه كمان عم بخجل كتير ومرعوبه ومتردده. شو بيعرفني شو بدي ساوي؟ والله متردده. إيه يا روحي انتي، ليكي هذا زوجك وانتي بتحبيه وهو كمان بيحبك، يعني ما في شي غلط بنوب ولا في شي بخجل. يعني واذا انتي اللي بدك اياه يعني معك حق انه تقلقي شوي، بس ما لازم تزوديها. وكمان بعد ما انتي تعبري عن رغبتك هي لفريد، هو بيكمل الباقي. رح يصير شي حلو كتير. فاستقتي. اهلا وسهلا. ليش تأخرت؟ كان في شغل كتير مثل ما انك شايفة. كنتي انزلي لتحت، أكيد بيكونوا حطوا عشاء. نطرتك، قلت مننزل أنا وياك سوا. ليش؟ مشان ما يحسوا علينا أننا تخانقنا؟ أساساً طول الوقت نحن عم نتخانق فريد، يعني ما بيهم إذا هن حسوا بهالشي ولا لا. ايه طبعاً ما بيهم. أكيد يعني معك حق، صار شي طبيعي عنا. إذا مرق شي يوم بدون خناق معناها في شي مانو طبيعي. طلعي، حتى أنتي ما عاد اهتميتي. المهم، لقيتي جواب السؤال يلي سألتك يا الصبح؟ قدرتي تاخدي قرارك؟ ايه تفضلي جاوبي سايران. ما عندي جواب. ما عندك؟ ايه طبعا، كل شي بإيدك. بدك نتطلق نتطلق، ما بدك فما بنتطلق. اوكي، فكري كمان شوي، لسه عندك وقت تفكري. طبعا سؤال صعب، يعني هالفترة يا ترى رح تكون سهلة؟ وإذا رح تكون صعبة بالنسبة إليك ولا منيحة ولا سيئة؟ بالنهاية لها تفرعات كتير. ما بس ما تخافي، عادي بالبيت وفكري على مهلك، ما في مشكلة. فريد، أنا ما عاد بدي أتخانق معك بنوب. ما بدك تتخانقي مو هيك؟
بكرة الصبح بنعمل جري. مستعد؟ ما شاء الله مكيف. الموبايل معك؟ بخصوص الشغل بقيان بجيبتي وماني شايفه. لكان كل شيء تمام اليوم. بما انه الكل مجموعين، نحن حابين نفاتحكم بموضوع. سلطانة خانم، تفضل. ممكن تسمحوا لنا شوي من بعد اذنك؟ أكيد. شكرا كتير. بالأول بعد اللي صار هديك الليلة بعتذر منكم كلياتكم، وأولهم زوجتي. بس ما تقلقوا، تماسكنا وما وقعنا، وحتى البعد عن البيت حتى لو يوم واحد فادنا كتير. ونحن أخذنا قرار. أنا وأسومان بدنا نتبنى ولد. يعني قبل ما نقول لجدي حبينا نحكي معكم. منيح كتير. ما نستعجل نخبر جدك بهذا الشيء، ماشي؟ ما يسمع بهيك خبرية دغري. وأنا هيك رأيي، من غير شي كل شي إجا فوق بعضه، ورجال قلبه ما عاد يتحمل أي شي. الله يحميه مرتام. معقول الخبرية لهالدرجة مزعجة؟ لا مو هيك. مع ذلك مع ذلك شو مرت عمي؟ قليل مع ذلك شو؟ شي مرة ما فيك توقفي بطرفنا يعني؟ ما إلها علاقة إني أكون بطرفكم. في شغلات بتصير وفي شغلات ما بتصير. انتوا أدرى. وإذا بدكم تحكوا استنوا عليه كم يوم، خليه يرتاح. أنا كتير مبسوطة من قراركم هاد. وأنا كمان أخي معكم للنهاية، وبأيدك على الآخر. وحتى إذا بدك فينا نروح أنا وأنت ونحكي مع جدي. لا بقى. واضح أخذين القرار من جديد. بالأول ادرسوا الفكرة وفكروا فيها منيح، بسلبياتها وبإيجابياتها. مو سهلة أبداً إنكم تصيروا أبوين يا أولاد. ايه أكيد ماما جولكن، ونحن أساساً بنعرف هذا الشيء منيح. أنا من فترة طويلة كتير بدي هذا الشيء، وفؤاد وافق على الموضوع. يا ريت تكون هالشغلات بالموافقة وبس يا بنتي. طيب ماما ليش لا تكون صعبة؟ إذا ما حدا عنده مشكلة فوين الغلط؟ وبرأيي مو بهالسهولة فيكم تربوا ولد. الإنسان حتى مع ابنه اللي بين لحمه ودمه وما عم يقدر يربيه مثل الناس. هذا الشيء يعني مو سهل أبداً. من بعد إذنكم بدي أروح على غرفتي شوي. هاي ماشي، والأكل أصلاً خلص. صحة وعوافي. صحة وهنا. وأنا كمان عندي شغل كتير صادق عطاني إياه. صحة وعوافي. صحتين وهنا. صحة وعوافي عن إذنكم. صحة وعوافي. صحة وعوافي. يلا ليش وقفتي؟
مسافة الدرجة هي حاسة رح توصلني للسما يا أختي. بظن ما رح أقدر أعملها سونا. يا روحي اهدي، لا تتوتري، كل شي رح يكون حلو كتير، أنا واثقة من هذا الشي. منيح إنك معي. أيوة رح أضل معك. زبطي شعراتك. بيلين، روحي اغسلي وشك واصحي بقى. ماما اتركيني شوي لو سمحتي. لا والله ما بسمح لك. لا ما فيني ابدا، لانه عن جد انت مستحيل تكوني بنتي، عن جد مستحيل. انا ما عم بقدر اتحمل شوفك وانت عم تبكي مثل الذليله. تخيلي لسه قدراني حاسبني واتهمني الي بروحتك على الشركه كمان. انت اللي شو عم تعملي هيك شيء بدون ما تساليني؟ بعمل وبروح كمان. رحت لعندهم مشان ما يفكروا ما وراكي حدا. انا موجوده هون وخليهم يعرفوا. ورجيتهم حالي ورح يشوفوني دايما. ماما ليكي الشيء اللي عم تقولي عليه ما بيصير ومستحيل. جده لفريد ما رح يخليه يطلق بالمره، وخصوصا انه بدك اياه يتزوجني الي. فريد ما بيقدر يعمل هيك شيء. والله بهالحياة كل شيء ممكن يصير حبيبتي، ما تقولي عن أي شيء ما بيصير. الحياة بترسم طريقة بشكل بتصدمك أحيانا. أنا لحد اليوم من عمري شفت كتير شغلات، قديش وقعت ورجعت وقفت وكملت بطريق جديد. أنا عم بحكي لك عن شيء جواته من كم سنة، وشو ما بيقول له هاليس كورهان بيصير. مو بس على فريد، هالحكي بيمشي على كل اللي بالبيت. بيلين، أنا رح أعمل المستحيل وحل هذا الموضوع. أنت ما عندك ثقة فيني؟ أنا لليوم شو حطيت في راسي وما عملته؟ تعالي لشوف لعند أمك. بس أنت إذا بتضلي تبكي على شيء ما له محرز طول الوقت، أنا وقتها ما فيني أتحكم بأعصابي ورح أغلط، ورح أتصرف في طيش، لهيك لا تخليني أغلط. وثقي فيني بنتي. تمام؟ خلص بكفي بقى، مليت من هالانهيار النفسي. قومي شغلي لك شي فيلم ونقي لنا اياه بضحك، لانه مل قلبي من البكا والزعل. تمام يلا. بضربها يمين ما عم تزبط، بضربها شمال ما عم تزبط، رح جن رح جن. خير أختي شفيقة، شو صاير؟ شو بده يكون سلطانة؟ مسألة مصريات. هداك اليوم اتصلت قرايبتي من بعيد، يا حرام إما فاتت على المشفى ومتضايقة على شوية مصاري، وما معي مصاري لحتى ساعد قرايبتي. دخيلك ونحن وضعنا نفس الشيء أختي. اطلعي الولد قديش صار عمره ولسه ما عم يحكي لهلا. عم حاول أخده على شي مكان بس ما عم أقدر. افتح. لو بابا موجود معنا كان. بنتي أبوكي ما في خير لحاله لحتى يكون في خير إلنا. لا وكمان لطيف بيك إذا ما بيزد لنا الرواتب رح يكون الوضع أصعب. ايه والله معك حق، رحنا فيها واحترقنا. خير شو القصة؟ ليش انتو هون؟ خلصوا أكل؟ خلصوا بس لسه ما صار معنا وقت نضب السفرة. قال فؤاد بيك انه بده يحكي شي خاص. 100 وألف ألف.
خير يا سلطانة شفيقة، شبكي؟ انت عم تتعذبي عذاب الحب، احكي لي انا بسمعك. استغفر الله، من غير شيء اعصابي تعبانه. شبكي صاير شيء؟ حدا عمل لك شيء؟ اذا حدا ضايقك انا وكارلوس بنحاسبه فورا، انت بس قولي. دخيلك عابدين، انا ما دخلني بهالشغله ابدا. يعني إذا فيك تتغلب على لطيف بيك لوحدك حاول لشوف. اذا الموضوع لطيف بيك فالموضوع اكبر مني يا اختي، ما تواخذيني، ما بقدر اعمل له شيء. دخيلك عابدين، على شو بدي اخذك؟ هداك بزلكن وبيروح. ماشي، بكره رح روح لعند هاليس اغا واحكي معه. بدي اقول له الحقنا يا اغا، شوف عابدين ما عم بيقدر يتزوج، سلطانة ما عم تقدر تبعت ابنها على المعهد، دجلة ما عم تقدر تلبس ثياب حلوة، كارلوس ما عنده حبيبة. بدي اقول له ما عم يمشي الحال، صعب كتير علينا يا اغا، ما عم نلحق على شيء، بدي اقول له ساعدنا يا اغا. سلطانة، شو عم يصير؟ مين في فوق؟ سلطانة، تفضلي يا خانو. خليهم يضبوا السفرة وانتي جيبي لي القهوة على غرفتي. حالا يا خانو. شو هاد يا ربي، شو هاد؟ يا الله، يا ربي دخيلك، هدي لها بالها وفرج همها يا رب دخيلك، ويسر لها كل أمورها، قويها بقوتك وارحمها برحمتك يا رب، ويسر لها أمورها وكون معها بكل خطوة دخيلك. اللي بتحبك عن جد وعملت لك أهمية واحترام عن جد هي بنتي، ولما تهتم فيها كل شيء رح يتصلح وقتها. لازم تعمل اللي قلت لك عليه بأسرع وقت. انت اخذت مستقبلي من ايدي، انت بهي الحياة كنت الانسان الوحيد يلي قلت فيني عيش معه لاخر عمري باخطائك وعمايلك، بس هلا وين نحن؟ لازم تعمل اللي قلت لك عليه بأسرع وقت، وعم تفتح لحالك صفحة جديدة ما لازم. وانا شو عم بعمل بهالاسنان؟ وعندي عم ببكي وازعل وانقهر بالوقت يلي انت عم تضحك فيه مع مرتك وتسهر وتنبسط، انا بكون مقهور. كانت الخسارة أقل، فهمت ولا لا؟ ورح ضل عند بنتي هون، ما رح سافر أبدا لشوف شو بده يصير.
تمرقي مرقي خلصيني. تمام شبك؟ لشو عصبت كل هالقد؟ تصرفك وكأنك معاملة شي حضرتك عم يستفزني كتير ويوترني. أنا شو سويت هلأ فريد؟ ما هي المشكلة بحد ذاتها سايران، انك ما عم تعملي شي بنوب وعم تكملي حياتك وتعيشيها ولا كأنه صاير شي، كأنه الصبح ما حكيتي معي هداك الكلام واقفة قدامي وعم تضحكي وما عندك مشكلة. شو بدك؟ طالما ما بدك توثقي فيني، طالما لآخر عمرك مانك قدرانة توثقي فيني، نحن ليش مع بعضنا؟ قولي. الصبح سألتك ليش ما عم تقدري تعطيني جواب السؤال دغري؟ قولي. سألتك سؤال جاوبيني. جاوبي يلا. شو عملتي طول اليوم بالبيت؟ كان عندك شغل كتير؟ الشغل لفوق راسك وما صح لك تفكري. شو بدك مني فريد؟ قلي شو بدك تساوي؟ لك شو بدك؟ قول. لك يعني على القليلة أنا عم حاول مشان أوثق فيك وأعتمد عليك، بس أنت شو عم تساوي؟ عن جد عم تحكي معي؟ عم تسأليني شو عم ساوي؟ منيح كتير، بتجنني سايرة. عم تسألني شو عم ساوي؟ يا الله انت دخيلك انا عقلي ما عاد يتحمل. عيونك الخضر هدول لو تفتحيهم كمان شوي، لو تحاولي تشوفي فيهم منيح، شو رأيك؟ يلي عم ساويه كرمالك مين عمل لك يا بحياتك؟ فريد. شو فريد؟ قولي لي مين هيك عمل لك؟ وهلا بدي فهمك القصة. يلي أنا عم ساويه كرمالك نصه مين عمله مشانك؟ أمك مثلا؟ عمتك؟ أختك؟ ولا يوسف الدوري؟ لحظة كنت رح أنسى. أبوكي كاظم عمله؟ مين عمله سايران؟ كمان عم تساوي نفس الشي. كمان عم تساوي نفس الشي. لما ما بيعجبك الموضوع وتتضايق دغري عم تدخل عيلتي بالموضوع، ما هيك؟ ما عم تخجل ابدا، طول الوقت عم تسمعني كلام مو مناسب وطول الوقت عم تفتح نفس المواضيع، ما عم تقول ابدا انا عم اقول هالكلام لهالبنت، يا ترى هالبنت عم تتضايق، شو عم بيصير فيها يا ترى؟ على اساس انت عم تقولي، انت عم تقولي هالكلام، اتنيكي عم تسمع الكلام اللي عم تقوليه شي؟ يا ترى فريد زعل ولا انجرح؟ فكرتي فيها شي انت؟ تأكد عم فكر أكثر منك يا مزوق. ايه طبعا اكيد عم تفكري اكثر مني، اكيد واضح. انا عم حاول منشان ما صير شخص سيء، عم حاول. مالك شايفه هالشي؟ كرمالك عم ساوي 1000 ضعف يلي بقدر عليه، مالك شايفه انت هالشي؟ عم حاول نصلح وانت شو عم تساوي انت؟ أنا عم حاول كون شخص منيح، أنت شو عم تساوي؟ شو عم تساوي قولي؟ استني أنت ما تتعبي حالك، لا أنا بجاوبك. ما عم تساوي شي بنوب. لو سمحت لي كنت رح تشوف شو بدي ساوي. شو بدك تساوي؟ بدك تساوي قهوة؟ اعمل يلي بدك يا فريد. بتعرف شغلة؟ عن جد انت ما بتستحق اي شيء، بتعرف ما هيك؟ انت واحد غبي، غبي، واحد غبي. بالضبط، انت اذكى وحدة بالقصر. أنا الغبي ما هيك؟ السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. انا ياسمين مطبخ صدفة حلوة. لو عجبتك وصفتي ما تنسينيش باللايك والشير. ايه رايكم يا جماعة في الجمال ده الحلاوة دي نجرسكو. شايفين حلوة ازاي وجميلة قد ايه؟ ما قطعتهاش لان احنا كلناها في ساعتها فما لحقش بصراحة ربنا ان انا اقطعها. اقول لكم مقادير نشتغل مع بعض على طول. اول حاجه انا معايا دي حبه زيت، يعني قولي ربع كوبايه زيت كده، حطها على طاسه على النار سيبها لحد ما تسخن جامد قوي. ومعايا هنا صدور فراخ انا مقطعاه جوليان كده، ده بانيه انا جايباه نص كيلو بانيه ومقطعاه كده. ومعايا هنا ده بصل مفروم انا مخرطاه مكعبات، ومعايا ده بصل ده فلفل الوان انا مخرطاه.
ودي بقى مكرونه قلم، انا سلقاها 3/4 سلقه. النجريسكو يا جماعه ما بتتعملش بالقلم، بس انا النهارده حبيت ان انا اغير فيها، اعملها بالفراخ وبالفلفل الالوان وبمكرونه قلم. في ناس كتير ما بتحبش على فكره النجريسكو بالمكرونه الاسباجيتي، انا جوزي عن نفسي ما بيحبهاش بالاسباجيتي، فانا النهارده قلت ان انا اعملها بالقلم معاكم. طبعا الزيت بتاعي سخن جامد قوي زي ما انتم شايفين، نزلت بيه بالفراخ، حتى بصوا عمال يطش على الزيت، عمال يطرطش عليا لان انا سبت الزيت لغايه ما سخن قوي. عايزه ادي الفراخ بتاعتي صدمه، اما حطيتها في قلب الزيت شربت الميه اللي فيها، ما كشتش معاكي، فضلت زي ما هي. هنزل عليها بالبصل بتاعي على طول. هتقولي ما حطيتيش البصل في الاول ليه؟ هقول لك انا مش عايزه ادبل البصل الاول، انا عايزه انزل بالفراخ بتاعتي الاول عشان اديها صدمه. الصدمه اللي هي تحط فيها ديت هتخلي الفراخ بتاعتها معاكي زي ما هي كده، ولا بتخس ولا بيجرى لها اي حاجه خالص. دبلت البصل بتاعي خليته ديبل كده بقى لونه مفتاحي حاجه بسيطه، نزلت عليه بالفلفل الالوان اهوت. هادي تقلبتين كده بساط على النار، انزل بالبهار بتاعي. البهار بتاعي عباره عن ايه؟ عباره عن معلقه فلفل اسمر، معلقه ملح، معلقه توابل فراخ. دي توابل فراخ يا جماعه اللي هي جايه لي من بره، دي توابل فراخ اللي هي جايه لي من بره. معلقه كمون، معلقه كركم، معلقه 7 بهارات اللي انا عاملاها عندي، اللي هي الحبهان، على ورق اللوري، على الكزبره، على الفلفل الاسمر، على الكباب الصيني. دي 7 بهارات. توابل الفراخ دي يا جماعه جايه لي من بلاد بره، مش جايه لي من مصر، فانا بستخدم منها في الاكل، بتدي طعم تحفه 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 للاكل بصراحه ربنا. هنا قلبتها اهوت، ادمج المكونات كلها مع بعض لغايه ما تتجانس مع بعض المكونات كلها. سبتها على النار كده لغايه ما قلبتها كويس، واتمكنت ان هي دخلت التوابل في قلب منها، والفلفل دخل في قلب منها، وكل حاجه دخلت في قلب بعض. عندي ربع كوبايه ميه نزلت بيها قدام منكم على النار، ربع كوبايه ميه حطيتها عليه. عايز اسوي الفراخ بتاعتي واسوي البصل بتاعي انا ما حمرتوش، البصل بتاعي ني، فعايزه ان انا اسويه. سويت البصل بتاعي، حطيت عليه كوبايه ميه، اغطيها بقى واسيبها. في الوقت دوت هنعمل مع بعض البشاميل. البشاميل بتاعي ما بجيبش بشاميل جاهز من بره، انا بعمل البشاميل بتاعي في البيت. ادي الفراخ بتاعتي اهيت، الشاورما بتاعتي انا حطاها على النار بتستوي مع بعض في حب ربع كوبايه الميه. حطيت هنا بقى عندي 4 معالق سمنه، عايز تعملي بسمنه اعملي بدهن، اعملي بزيت، اعملي اللي انت عايزاه، بس البشاميل افضل ان هو يتعمل بسمنه، ولو معلقتين سمنه بلدي يبقى حلو جدا. حطيت عليهم 4 معالق دقيق، احمرهم كده. هجيب مضرب سلك عشان البشاميل بتاعي ممكن يكلكع مني، انا ما بضربش البشاميل بتاعي في الخلاط، انا بحط مضرب سلك فيه زي ما انتم شايفين كده، وبقعد بايديا كده رايحه جايه فيه رايحه جايه فيه عشان مش يكلكع منك. البشاميل بتاعي هنا اتحمر سنه بسيطه، احط عليه نص كيلو لبن، عليها كوبايه ميه. لو انت عندك شوربه استغني عن الميه، حطي نص كيلو اللبن عليهم كوبايه الشوربه. انا هنا عشان ما عنديش شوربه متوفره في التلاجة، فحطيت نص كوبايه اللبن، نص كيلو اللبن عليهم كوبايه الشوربه، احط عليهم مكعب مرقه دجاج. مكعب مرقه دجاج ليه؟ عشان انا عاملاها النهارده بميه على لبن. انا يا جماعه ما بعملش البشاميل بلبن خالص، انا بعمله بالاتنين، بميه على لبن، لا اما بلبن على شوربه، بس انا هنا ما عنديش شوربه بصراحه. عندي بقى البشاميل بتاعي معظم الناس ما بتحطوليش فلفل اسمر، لا البشاميل يا جماعه بتحطوا له فلفل اسمر بيبقى حلو جدا. حطيت عليه ربع معلقه ملح، لان انا هحط مكعب المرقه اللي انا هحطه هيخليها طعمها حادقه شويه. حطيت نص معلقه فلفل اسمر، انا بحب الفلفل الاسمر في البشاميل يكون كتير. حطيت نص معلقه فلفل اسمر، حطيت عليها مكعب المرقه اهو زي ما انتم شايفين، انا فتفته وحطيته عليها كده عشان يسهل معايا. هديها 3-4 تقليبات بالمضرب السلك، وهسيبها على النار لغايه ما تاخد جامد قوي، تغلي مع بعض والبشاميل بتاعي يتقل، يبقى قوامه عامل زي قوام الكريم شانتيه كده. انا عايزاه تقيل مش عايزاه خفيف، عايزه البشاميل بتاعي يكون تقيل مش عايزاه خفيف. هغطيها وهسيبها. وهنا الشاورما بتاعتي بعد ما شربت الميه بتاعتها استوت خالص، مبقاش فيها اي حاجه خالص غير حبه الميه الدهنيه، حبه الماده الدهنيه اللي هم معلقتين الزيت. البشاميل بتاعي كده تقيل اهوت، تقيل خالص خالص. شايفين قوامه عامل ازاي كده؟ قوامه انا بقى عايزه القوام ده، مش عايزه يكون اخف من كده، ده القوام المناسب ليه. قلبته كده كويس. بشاميل سخن والمكرونه كانت بارده، اعملي على طول، مفيش ناس بتستنى بتقول لك البشاميل يكون بارد المكرونه تكون بارده ويشتغلوا، لا انا بشتغل على طول، كله سخن وبحط في قلب الفرن على طول، بتطلع جميله جدا. جبت بقى صينيه، وعندي المكرونه بتاعتي فضيتها في بوله كده كبيره، ده نص كيلو مكرونه، ده كيس مكرونه نص كيلو. هحط على المكرونه بتاعتي دي 3-4 معالق بشاميل واقلبهم في بعض. عملت كده ليه؟ هقول لك عملت كده ليه. علشان البشاميل يشرب من طعم المكرونه، تشرب من طعم البشاميل، يدي المكرونه طعم من جوه. الحركه دي يا جماعه جربوها هتعجبكم جدا. الناس اللي بتحط المكرونه كده لا، حطي عليها 3-4 معالق بشاميل، في نفس الوقت هيمسك لك المكرونه بتاعتك، وفي نفس الوقت هيخلي المكرونه بتاعتك طعمها حلوه جدا من جوه، تحس ان انت كده اللي هو الميكس ده.
البشاميل مع الفراخ مع المكرونه مع البشاميل اللي جوه المكرونه بيدي طعم حلو قوي. عندي انا بقى جبت الصينيه بتاعتي زي ما انتم شايفين، صينيه مربعه، احط في قلب الارضيه بتاعتي حبه بشاميل. حطيت حبه بشاميل ليه يا ياسمين؟ هقول لك حطيت حبه ليه، علشان خاطر لو دخلتيها الفرن ممكن تتلسع معاكي من تحت. دي يعتبر زي ما تقول كده طبقه حمايه. بشاميل المعلقتين اللي حطيتهم في الارض دول، البشاميل هنا يا جماعه دوت طبقه حمايه ليها، حمايه للمكرونه بتاعتي لما تدخليها الفرن لو اتلسعت منك ده هيحميها، مش هيخليها تتلسع. هحط هنا بقى نص المكرونه بعد ما فردت معلقتين البشاميل كده بتوعي. ما تحطيش بقسماط، البقسماط هيخليها تتحرق من تحت. حطيت نص كميه المكرونه في قلب الصينيه وفردتها كويس بالمعلقه. هجيب الشاورما بتاعتي، ده نص كيلو شاورما انا عملته على نص كيلو مكرونه. انت ممكن تعملي ربع كيلو شاورما على نص كيلو مكرونه عادي، مش هتقول لا، بس انا البانيه عندي فعشان كده حبيت ان انا ازود فيه شويه. بفضي كده الشاورما بتاعتي عليها، اسويها كده بالاسباتيولا بتاعتي، اخلي الشاورما تغطي المكرونه كلها، مش عايزه اي مكرونه خالص تبان فيها، انا بحبها كده. حتى باللحمه بعملها كده كمان، بخلي اللحمه تغطي المكرونه كلها. غطيتها كده كلها زي ما انتم شايفين اهو. هنزل باقي البشاميل بتاعي، باقي المكرونه التانية بتاعتي على الطبقه التانية. يعني انا حطيت طبقه مكرونه من تحت، في النص حطيت الشاورما، هنزل باقي المكرونه بتاعتي التانية على الوش. لاحظوا ان انا ما حطيتش لحد دلوقتي ولا بضايه. في ناس بتحط البشاميل بتاعي بالثلاث اربع خمس بيضات بالعشر بيضات، انا ما اعرفش ليه، انا بصراحه ما اعرفش ليه. هي بضايه واحده، ولو ما عنديش بحط معلقه صلصه على الوش وادخل المكرونه بتاعتي، بتطلع زي الفل وجميله جدا. مش شرط يعني ما كانش فيه مش هتتعمل، لا هتتعمل. غطيتها كده اهوت بكلها الفراخ كده زي ما انتم شايفين. هنزل باقي الطبقه بتاعتي بتاعت المكرونه عليها وهسويها. احط المكرونه كده اهيت، سويتها كده اهوت زي ما انتم شايفين. عندي هنا بقى بضايه، انا هجيب بضايه بتاعتي افضيها على البشاميل دوت. حتى على البشاميل قبل ما احط البضايه حطيت عليه معلقه فلفل اسمر تاني، حطيت على البشاميل بتاعي معلقه فلفل اسمر، الحبه اللي باقيين في قلب الحله حطيت عليهم حبه فلفل اسمر. جبت بضايه من التلاجة كسرتها وحطيتها على البشاميل اهوت زي ما انتم شايفين، وهقلبها. الفلفل الاسمر انا حطيته على البشاميل قبل ما احط البيضه، عشان بردك لو هتدي زفاره مش هتدي زفاره، لان البشاميل بتاعي هنا كتير. هحط بقى البشاميل بتاعي دوت على وش المكرونه. هفضي البشاميل بالبيضه اللي انا ربيتهم دول على وش المكرونه، ومش هحط لها بيض تاني. هي انا هكتفي ببضايه واحده بس، يعني صينيه مكرونه اعمل لها بضايه واحده بس. اغطيها كده، اسوي سطح الصينيه بتاعي كده بالاسباتيولا بتاعتي. في الوقت ده انا كنت مجهزه الفرن بتاعي على درجه حراره 150، مولعه الفرن بتاعي درجه حراره 150. هسيبها لغايه ما تتحمر من تحت ومن فوق. الفرن بتاعي بيحمر من تحت وفوق في نفس الوقت. لو انت الفرن بتاعك ما بيحمرش من تحت ومن فوق، هتولعي من تحت قيمه حوالي ربع ساعه لحد ما تتحمر، تولعي من فوق تديها وش تطلعيها. سويتها كده، هولع عليها الفرن، هتاخد معايا قيمه حوالي ما تعرفيش هتاخد معاكي قد ايه لغايه ما تتحمر. انت بصي عليها لحد ما اتحمرت طلعتيها. ادي الصينيه بتاعتي يا جماعه طلعت من الفرن، دخلتها الفرن زي ما قلت لكم وطلعتها. شايفين جميله قد ايه؟ طبعا انا ما عرفتش ان انا اصورها لان احنا كلناها سخنه، فلما بتتقطع سخنه بتتفرفت، فما عرفتش ان انا اقطع لكم منها بصراحه، لان احنا ما استناش عليها اصلا. كنت معاكم ياسمين، اتمنى اشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمه الله.